كيفكم؟ نحن عند دكان نشتري كالعادة. أول فيديو لا تنسوا حطوا لايك واشتراك وفعلوا جرس التنبيهات وكبسوا كم حمنا تحت. يلا أرجوكم لازم أمشي بدكم إذا تاني إذا بدكم فيديو بالليل اكتبوا بالتعليقات ولا بالنهار. نقول يا الساعة 1 أنا الساعة 2 ما بتكون ما بدنا ولا بتكون مش بنسجل بالجامعة. نروح الساعة 9 أرجع الساعة 2. ما والله فوق الساعة 9 ما عم أسمع. قلت لكم بسرعة وصلنا بس كلها تولي كل هاي 200 وصلنا. سبب نروح اسمه دكان نحن جميل هون. لا مو جميل، أبو صلاح، اسمه دكان أبو صلاح. إذا بدكم تشترون تعالوا تنكر شايفة بتلف هيك تمشوا هيك طلعوا هيك والله تمشوا هيك شو طلعوا تمشوا هيك امشوا هيك يا شباب. ايه ما ارجع لكم يا شباب. الفكرة هلا يوم ما شاء الله. حطوا لكم بزعل منكم بزعل منكم. أنا ما ألعب والله. حبيبتي ورا يعني جو جوار شوي شوي يعني بزعل من التليفون على الشكيتة. بس أنا حاسة يعني أنا كيف بس أنا حاسة الشباب كل شيء شغالة بسرعة هيك حسيت بعدين هذا أنا حطيت منها حطيت منها حطيت منها مش هذا معاكم واحدة بلاتين ونص. هذا كيف تقول مني ليش. باي.